عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم يا البنات دائما بموديلات الصيف والقماشات الهايلة اللي راكم تشوفوا فيها. حبيت ندير لكم موديلات صيفية باش تخيطوا وحدكم بلا ما تروحوا عند أي خياطة، وسهلة ما فيها حتى حاجة معقدة. شوفوا اليوم جبت لكم موديل croisé بهذه السلعة اللي راكم تشوفوا فيها امامكم. شوفوا سفيفه ها هي متر من هذا ال galon. هذه هنا دائما يبقى اختياري، انا جبت حاجة simple. وهذا dentelle élastiquée ها هي 40 سنتيم. ها ان شاء الله تبعوني وتخدموا كيفها. شوفوا القماش هذا هايل، راهو غير ب55 في المتر، يصلح même les robes تاع الخرجه، يصلح هذه مولاتو اللي جاباتو. نبداو على بركة الله. جابت لي الزبونه هذه جابت لي 3 مترات. قلت ندير لكم طريقه سهلة لهذا الموديل اللي حطيته، mais راح نعاودو باش ندير لكم اللي عندها قماش بزاف، اللي ما عندهاش قماش بزاف ما يصلحش بهذه الطريقة اللي راني حطيتها، راح نحطها لكم الان. شوفوا القماش تاعكم دائما تطويوه على 4، هذا 3 مترات دائما، ما تنساوش بلي هنا 3 مترات ماشي 2 مترات ونص، الا اذا كان راكي ضعيفة تسمى L ولا M تقدري ديري بزوج مترات ونص وتفصلي بهذه الطريقة هذه. شوفوا اول خطوة تطبقي القماش تاعك على 4 وتخليه من هيك 15 سنتيم من هنا لهنا، ها تخليه 15 سنتيم وتطبقي هذا على 4. كي تطبقي على 4 هنا شوفوا الجهة المغلقة دائما جنب من هيك الجهة مفتوحة، ها هنا باش ما تغلطيش روحك، تحطي الجهة المغلقة منها. اول خطوة ديريها تهزي دائما. حنايا هذا الموديل هذا راني قلت لكم باللي حطيته لكم، راح نزيد نعاودو الفصاله تاعو بهذه الطريقة فقط، كي عاد القماش عندي بزاف. شوفوا واش راح ندير، نهز الطول تاعي اللي هو متر و46، متر و46. ها هنايا راح نحطها هنا. شوفوا انا درت متر و47 mais راح نهبط، ها راح نهبط هنايا سنتيم، هنايا سنتيم كي نهبطو انا شوفوا الطول تاعها متر و46 وانا حطيت متر و47، نهبط سنتيم من هنا ونوصل هكا ونقسم هذا الخصر الوسط. الخصر كالعادة كيما موالفين تهزوا الخصر تاعكم، هذه la taille XL، الا حبيتو تهزوا هاد القياسات هزوها. انا راح نحط 28، هاي قياسات 28، ها هذا ربع 28 تضربيها في 4 وتحطي النقطة تاعك هنايا، ومن بعد تقسمي هذا الجزء منا ومنا 14 14. كي تحطي 14 شوفي تحطي سنتيم هنا، تهبطي بسنتيم، هاو الخط وتهبطي بسنتيم، هاهو تهبطي بسنتيم، ومن بعد تطلعي هكا، هاي توصلي هنايا تقفلي لهذاك الخط اللي هيك، هاي هكا comme ça. كي تكملي من هذا تحكمي الزاوية هذه للحافه هذه راح نديرها large، ها هي شوفوا غير large، تحطي متر و6، هاي شوفوا متر و6 لان الطول متر 6. كي نديرو متر 6 ها هو العرض اللي هزيتو انايا، هزيت تقريبا 60 سنتيم، راح نديرها لها large من تحت هنايا. ومن بعد نبداو نديرو الخط من هنا، ها هو الخط حتى الزاوية هذه. ها اذا ما عرفتيش ديري الخط دائما كالعادة تحطي المتر تاعك وتحطي comme ça وتحطيها هنايا، ها وتحطي النقطة لهنا، ها هي النقطة وين تخلص، لازم تخلي هنايا 7 سنتيم. كل ما زاد la largeur تاعك تطلعي منا بالبزاف، كل ما زدتي la largeur تطلعي بالبزاف. اذا كان هنايا غير largeur هنا طلعي غير 3 سنتيم، mais كل ما زدتي تطلعي تزيدي تطلعي فوق باش ما يهبطلكش من الجانبين. وتحطي الوسط هذا وديري الخط تاعك هكا وتقصي الجهة السفليه. شوفوا البنات بعد ما قصينا هذا الجزء هذا نحيوه هكا، نحيوه à côté. شوفوا نروحوا للجزء هذا، ها هذا الجزء شوفوا ها كما راكم تشوفوا قدام. نهزو دائما الطول الكلي لطول الصدر، انا هنا عندي 40 نهز 41 مع الخياطة واسمو هذيك هي تجيني قد قد. هاني زيت 41، ها درت خط الكتف. بعد ما درت خط الكتف نوصلو من الكتف من لهنا نحط 21، ها 21. من بعد ندير خط الصدر، نهبط ب21، هاني هبطت ب21، خط الكتف 21 ونزول الى الصدر هو 21. ومن بعد ندير عمود هكا ونطلع ب3.5 وندير هكا، ندير خط الإبط. ها بعد ما درت دائرة الصدر اللي هي ها هي دائرة الصدر اللي هي 30، 30، ها هي النقطة تاع الصدر. النقطة تاع الخصر اللي هي 28، ها 28. ندير نقطة هنا وننزل من هنا لهنا كالعادة. هذا دائما patron الأساس اللي على بالكم به. بعد ما درنا هذا نهبطو هنا، ندخلو هنا ب9 سنتيم، ها 9 سنتيم. كي ندخلو ب9 سنتيم نهبطو هنا ب1.5، هاي 1.5 هكذا، وتطلعي 1.5 ولا 1 كيما يعني اللي حبت 1 ولا 1.5. أنا درت 1.5 لأن القماش يدير بزاف يطلق. كي درنا 1.5 هنا نطلعو ثاني ب1 سنتيم، ها ب1 سنتيم. بعد نديرو لهذا المنتصف، هذا دائما هذا المنتصف. بعد ما درنا هذا واسمو نهبطو من هنا، شوفوا من هذه لهنا نهبطو ب20 سنتيم، ها هي النقطة 20 سنتيم هبطنا درناها في الخط هذه. وهنا دائما هذه تاع la croisée تاع الامام 15 سنتيم. هاني قلت لكم croisée الا حبيتو تكحزوها هنايا ديروها 12. دوك نقصو هذا، بسم الله. هكا ندخل هنا ونزيدو ندخلو هنا. هذا نحيوه هكذا، وبعد ديرو خط من هنا لهنا، ها هو 20 سنتيم، وندخلو هكذا. انتهى. هذه هي الفصالة. ونزيدو نحيو هذه ثاني. ما ننساوش ثاني نزيدو نطلعو هنا 1.5، هاي 1.5، ها نديرو هكذا. شوفوا السهلة الفصالة، ما تتعبوا روحكم ما والو، غير هزوا قياسات وحطوها ورسموها وقصوها، ها ما تتعبوش خلاص روحكم. هاي هي. وهنا راح ندخلو بسنتيم فقط، هنا تدخلي بسنتيم من الأمامة هكذا. وما نساوش كي ندخلو هنا بسنتيم نقصو هنا سنتيم من الفوق. ها كي تدخلو هنا بسنتيم نقصو هنا سنتيم باش ما يجيكمش هذا تاع الامام، دائرة تاع الامام اكثر من تاع الخلف باش يجيو. هذا راح نديرو الكمام. اول خطوة الكم تاعنا راح نحطو هكا 23، هكا 23، شوفوا 23. ومن بعد نديرو العرض نتاع القماش 33، ها 23 و33، نقطة هنا ونقطة هنا. بعد ما درنا 23 شوفوا ها هو 33 هنا تهبطوا، يتسمى هبطنا بشحال؟ هبطنا ب15 سنتيم، ب15. كي تتبعي هذا الخط هذا تهبطي هكا ب15 سنتيم وديري. هاد النقطة. تقولي كيفاش حتى هبطتي لهاد النقطة؟ ها من هاد النقطة لهاد النقطة، ومن بعد نديرو من هنا لهنا 30، راح نقصو 3 سنتيم، ها 30، ومن هنا لهنا نديرو 16، هكا نديرو 16، هاهي 16، ونطلعو من هنا لهنا نديرو 10 سنتيم، هاهي 10 سنتيم. من النقطة هذه للنقطة هذه ديري قوس، شوف قوسي هكا حتى النقطة هذه ديري قوس، تروحي directement هكا شوية مستقيم، ومن بعد تبداي تقوسي هكا. ça y est، هذا كملناها. من النقطة هذه تروحي كيما هكا، تزيدي تروحي شوية مستقيم واحد 8 سنتيم، تروحي مستقيم ومن بعد تزيدي تقوسي بشوي، ها هكا حتى توصلي النقطة هذه. ها النقطة دي درناها على الأول، زيدي هبطي شوية كي شغل راح تفصلي دراك عادي، ومن بعد تبداي تقصي. بسم الله. هكذا هي ثاني. القماش بقالنا بزاف القماش، تقدري تحطيها une robe لبنتك، تقدري ديري واش تحبي، une jupe. هاو 3 مترات راح يبقى لك القماش. ما تقوليش انا نعطيكم برك باش كيفاش الفصاله تجيكم سهلة فقط. ها هو ال manche، شوفوا بعد ما درنا هذا ال manche هذه راح نديرو هكذا. ها هو الدونتيل تاعنا في باش راح نستعملوه، وتطبقي على زوج، ها هو 40 سنتيم، وتزيدي طبقي على زوج، ها 4 هنايا 4. شوفوا هنا باش تشوفوا هذا الجزء هذا، ها باش نرجعوه نهزو عليه القياس هنايا 10 سنتيم، وتزيدي سنتيم للخياطه لان الكفة من تحت ما كانش لانها دونتيل. ديري 11 ونص، ديري في الدونتيل ولا حتى 12 باش يعود عندك الزايد. بعد لا حبيتي تنقصي نقصي، ديرو حنا نحطو 12. شوفوا بعد ما طبقتو نحطو ها 12 ونديرو خط، نديرو علامة باش نقصو ونقوسو. شوفوا ها 12 ونقوسو هكذا. هذه هي اللي راح تتحط هنا. شوفوا كيفاش نديروها. ها زيدوا نقصوا 1 سنتيم هنا، زيدوا نقصوا باش هنا نخليو حق الكفة، راح تعود هنا كفه، لازم نزيدوا نقصوا. تسمى تبقى لنا، شوفوا شحال تبقى لنا، حطوا فيها 11، نقصوا سنتيم. ها 11 درتها عريضة بزاف، طويلة بزاف. ها هكذا، هذه هي اللي راح تعود هنا. وهنايا راح يعودوا هنا عندنا des plis، شوفوا هنايا راح يكونوا deux plis، وهنا ثاني des plis هكذا. وها هي la manche تاعنا عادت كيما بكري. ها شفتوا كيف؟ ها هذه هي. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. الان راهي وجدت القندوره كيما راكم تشوفوا. شوفوا خرجت هايلة، simple mais هايلة. شوفوا قماش هايل، الخياطة simple وتاتها. شوفوا les manches كيفاش جاو البنات، ها هم les plis gonflés. شوفوا خرجت روعه. شوفوا la largeur تاعها، ها هنا انا ال croisé هذا خيطته، اللي حابة تخليه مفتوح تخليه، خاطرش وصل منا croisé حتى لهنا. شوف ها هو منا، شوفوا كيفاش كروازيتو منا. اللي حابة ثاني تخليه مفتوح منا تخليه. ان شاء الله دائما نكون عند حسن ظنكم، ورجعوا لي الخبر في les commentaires. ماذا بيا دائما تكثروا les commentaires باش نعرف ارائكم ونزيد دائما الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.